Whoa. Uh-oh. Uh-oh. Come. هاي. سيمبا. سميت هذا الجرو سيمبا. السلام عليكم. هذا الفيديو كتير حيكون كتكوت وهيك كيوت. راح اشارككم تجربة انا مريت فيها بالايامات الماضية، وتحذير راح يكون في فيديوهات كتير كتكوتة. خلينا نبلش. بداية بدي أشارك معكم باكج وصلني بالبريد كان كتير مهم بالنسبة لي. شو كان في هذا الباكج؟ ترى شايفين هاي ال100,000 هاي أهم شغلة بكل البلاي بutton بكل الدرع. نعم، وصلني درع اليوتيوب. شكرا لكم ألف مرة على الدعم. انتوا سبب نجاح هاي القناة. دعمكم المستمر وإيمانكم بالمحتوى تبع القناة هو سبب هذا النجاح. شكرا لكم ألف شكر لكل واحد منكم شخصيا، خصوصا للناس اللي بتبعت لي وبتدعمني بشكل مستمر وبتتواصل معي بدون انقطاع. وإن شاء الله بنقدر نوصل مع بعض لل1,000,000 مشترك بخلال السنوات القادمة. خضت تجربة جديدة في الأيامات الماضية. اشتريت جرو صغير هدية لصديقة عزيزة على قلبي كتير، وأعطيتها إياه لأن هي بتحب الحيوانات والكلاب، وكانت صار لها فترة نفسها تشتري واحد من هذول الكلاب. فلقيت واحد على الإنترنت، رحت اشتريته وجبت لها إياه كهدية. يعني أنا ما حسبت له حساب إنه البنت عربية مسلمة، والثقافة تبعتنا إحنا بالنسبة لنا بالذات للمسلمين إنه بيتعاملوا مع الكلب على أساس إنه هو نجاسة. فأهلها رفضوا إنه هذا الكلب يضل عندهم في البيت، وانحطيت تحت الأمر الواقع إنه أنا مضطر إني أنا آخذ الكلب وأعيشه وأربيه أنا عندي في البيت، وهذا اللي صار. وبصراحة أنا كمان كشاب عربي من الشرق الأوسط أنا كبرت وتربيت على نفس طريقة أهل هاي البنت، إنه الحيوانات هم نجاسة، الكلاب نجسة، ممنوع تلمسهم، اللعاب تبعهم نجس، وهذا الحكي كلياته. عشان هيك بتلاقي دائما بالثقافة العربية إحنا ما عندنا لا رأفة ولا رحمة اتجاه الحيوانات. ولكن هاي الشغلة فعليا أنا بحترمها بالثقافة الكندية. موضوع الرأفة والرفق بالحيوان إشي عظيم جدا. عم بنجان كل ما عم بشوف ناس مش معقول. واللي خلاني اعمل هذا الفيديو بصراحه اني بعد ما انا جبت هذا الجرو وعاش معي في البيت، حطيت كم من صوره له كم من فيديو على حسابي في الانستغرام، واجتني رسائل على الخاص من كم من واحد بلشت تندمج وتصير زي الكنديين، وواحد تاني صار يحكي لي انه انت هلا بدك تحلل اللي حرمه الله سبحانه وتعالى واللي حرمه الرسول. هذا الموضوع بصراحه استوقفني واكد لي على انه احنا الثقافه تبعتنا والطريقه اللي احنا بنكبر وبنربي فيها اولادنا على انه الحيوانات نجسه ولازم يتعامل معهم بطريقه معينه هي طريقه خاطئه، وهي طريقه ثقافيه. يمكن لانه احنا ما نخاف من الكلاب على سبيل المثال. انا ما بدي اقعد احلل موضوع الكلاب، ولكن فعليا في المالكيه الكلب لا يعتبر نجس. الإمام مالك يتعامل مع كل كائنات الله سبحانه وتعالى إنها غير نجسة، وهذا الحكي كمان يشمل الخنزير. لعاب الكلب لا يعتبر نجس، شعر الكلب لا يعتبر نجس، دمع الكلب أو أي شيء يخرج من أنفه لا يعتبر نجس. الإشي الوحيد اللي بيتعامل معه بنجاسة هو أي شيء بيخرج من المعدة، سواء كان عن طريق المراجعة أو عن طريق الإخراج. أنت قولك إيه يا مالك؟ أنا بقى أختلف معك، وأنا أيسركم جميعا في هذا الأمر. كلب كله عندي طاهر، نعم. لأنه مخلوق من مخلوقات الله، والله لا يخلق نجسا. الموضوع هون اني مش انا عم بحاول اغير امر شرعي في الدين الاسلامي على سبيل المثال، ولكن برضه عم بحاول اورجيكم من الزاويه الدينيه انه برضه الحيوانات يجب ان يتعامل معها بطريقه مختلفه. انا هون عم بحكي على موضوع القيم الانسانيه، على موضوع الرأفه والرحمه، على موضوع كيف نتعامل مع الحيوانات والكائنات اللي الله سبحانه وتعالى خلقها ووضعها على هاي الارض. فأنا طبعا اضطريت في النهاية إني أنا أخلي الكلب معي لحد ما نشوف شو بدنا نعمل فيه. تجربتي كانت بصراحة تجربة عصيبة جدا. فأنا من أول ليلة مش عارف شو بدي أسوي فيه، فعملت له هيك كورنر لحاله مخيم وحطيته فيه،
ومش عارف كيف بدي اتصرف معه. وصحيت على الساعه 4 هيك الفجر لانه عقلي الباطن لساته شغال في هذا الجرو، ورحت لقيته قاعد برا، لقيته غرقان بوسخه، كان عاملها على حاله وشاخخ وموسخ المنطقه كلها، وخايف لانه المكان جديد والمنطقه مختلفه، المكان ما بيعرف وين هو والدنيا عتمه. لما ضويت الضوء اول ما شافني صار يبكي. والله انه اول مره احزن بهاي الطريقه، ما عارف كيف اتعامل معه، حسسني بالضعف. ضليتني قاعد معه من الساعه 4 الفجر للساعه 8 وانا بس قاعد بس هيك انظفه وقاعد اطلع عليه اطعميه وما عم بعرف شو اسوي معه. ضليتني قاعد اتفرج عليه طول الليل وهو يقلب ويلعب ويتخانق مع حاله ويرجع ينام ويرجع يصحى، بس تتفرج عليه لحاله متعه. يا الله شو جميل هذا الجرو، جماله ككائن، شكله زي الدب القطبي وهو بس يقعد يفتح تمه ويحاول يعضعض. كنت لما انزل على الجيم على سبيل المثال اذا بدي اغيب لي ساعه ساعتين اتدربه، طول ما انا بالجيم وانا قاعد عم بفكر خايف عليه وعقلي عنده عشان ما يكون صار معه إشي. وفعلا مرات لما ارجع بلاقيه خايف وقاعد عم بصرخ وقاعد عم بركض حوالين البيت وبيعمل اشياء بتضحك كثير. هاي بيبي، هاي بيبي، هاي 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 بيبي سيمبا، هاي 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 يا حبيبي، هاي هاي. I miss you too. I love you. وبصراحة صرت أتعلق فيه كتير كحيوان، فهذا سيمبا صار جزء من حياتي اليومية. صرت لما أطلع مرات مع أصحابي أو أروح أزور أي ناس عقلي مش معاهم، ما مصدق إمتى بدي أرجع على البيت عشان أطمن عليه، بصحى عليه بالليل عشان أطمن عليه، بضل عندك شعور بتأنيب الضمير. لحد اللي إني بالآخر آخر مرة لما تأخرت عليه ورجعت ألاقيه طالع من الصندوق تبعه لأنه بلش يكبر وصار يصير عنده قوة، فقدر يتسلق ويطلع برا الصندوق المنطقة اللي أنا عامل له إياها. لقيته برا قاعد عم ببكي وعم بصرخ وبنط وموسخ هون ومشاخخ هون، ويبلش ينط علي ويبلش يلحوس فيه وفي أوعيه وفي إيدي. والله إنه كان يكسر قلبي. Hi baby, hi baby, hi. How did you make it? Hi حبيبي, hi baby, hi. ولك how did you do it? أخذته وحممته ونظفته من أول وجديد وقعدته. منظره وهو أنا مطلعه من الحمام مع إنه الجو حر ومش برد، بس هو لأنه كائن كتير صغير وضعيف، فأي مي بتحطها على جسمه وبتطلعه مرة تانية بصير يرجف. منظره كيف هو عم برجف وبتطلع علي بكون هيك بعينه زي كأنه قاعد عم بحكي لي إنه ليه عم بتعذبني، ليه عم تعمل فيه هيك. والله إنه بيقطع القلب، يعني فعلا دوب لي قلبي وصرت أحبه جدا كجرو. بس قد ما أنا جوا عندي تأنيب ضمير إنه أنا حاسس حالي مقصر ومش عارف أتعامل معه، لأنه هي أول تجربة لإلي إني أتعامل مع حيوان بيت، إنه أخليه عندي بالبيت وأقعد أربيه. قررت آخر إشي إني أنا رح أبيعه، واللي هون علي إني لما بعته وأعطيته للبنت اللي إجت اشترته طلعت واحدة مريضة عندها مرض السرطان وهي عم بتصارع السرطان وعم تاخذ علاج، وحكت لي إنها بدها تشتري هذا الكلب على أساس إنه يكون ونس لإلها بخلال فترة العلاج تبعتها وهي عم بتصارع مرض السرطان. Tanya has brain cancer, and she had it 11 years ago, and then it came back as brain cancer. So the dog is her companion to keep her walking, keep her moving, keep her going, to never give up. And that's what he's for. That's Tanya. And this is Tanya. Whenever my time comes, Yes. he will go to my mom. But she had to, you know, get something to keep her. Inspire. Yeah. And, Yeah. yeah. there's He's a like- therapy dog. Yes. Is that the Pretty way to much. say it? Yeah. Yeah. That's pretty much it. I ordered from the States a bracelet, and it alerts the paramedics, and it'll alert her when I'm having a seizure. Yeah. So I'm getting that in like 2 weeks because I just had a big seizure Yeah. a week and a half ago. So, but it's just more of a It's somebody literally, to cuddle. It's and- cuddle to cuddle with me Yeah. and love me. I love you Because man. men I love you. don't You're do the it best. very well, You're the so. best. هذا الجزء اللي خلاني احس شوي بالارتياح، خصوصا انه هاي العائله اللي اجت اشترته هم بيعرفوا يتعاملوا مع الكلاب، فهم عندهم اكثر من كلب، فعندهم فكره كيف يتعاملوا مع الحيوانات اكثر مني. لحد اللي انه لما اجوا واخذوه بدهم يشوفوه، الكلب ضله يلحوس فيهم ويعبطهم ويلعب معهم. والله اني انا غرت قد ما انا بطلع قديش تعلق فيهم على طول من اول ما دخل، فهون حسيت بزياده بتانيب الضمير انه انا كنت مقصر معه. طلع كيف نام على السريع. Hey, I love you. I'm sweet. I love you.
لانه احنا بثقافتنا ما تربينا على انه الحيوانات نتعامل معها الا بانها إشي قذر ونجس ولازم نحطه على جنب وما نقرب عليه. فانا حتى وانا بحب اني اقعد العبه بمسكه بلعبه يمكن 5 دقائق 10 دقائق، بس بعدين بحطه مره ثانيه ببعده وبروح بغسل ايدي وبضلني اطلع عليه او بصوره من بعيد، بس ما بعمل اكثر من هيك لاني خايف انه والله اوسخ المكان، خايف انه يدخل عندي على البيت او على الفرشه. بس هاي البنت الكنديه حكت لي انه هذا الكلب راح يكون زيه زي اهل البيت، راح يقعد معي على الصوفه تبعتي، راح ينام بالتخت نفسه، ما راح تعامله زي كانه كائن فضائي، انه انت والله كلب او حيوان خليك عايش برا. وهون برضه زاد تأنيبي بالضمير، بحسسك انه احنا ما عندنا ثقافه كيف نتعامل مع الحيوانات. فعشان هيك من جوا شوي ارتحت انه هي تاخده، لانه حسيت انه والله حمل على كتافي، واني اخلي كائن ضعيف زي هذا الكلب قاعد في بيتي تحت رحمتي وانا مش راضي اقرب عليه وهو مش مرتاح. بس اتعلقت فيه والله لا اخفيكم، وبعد ما روحت والله واخذت ضلت عندي من جوا يمكن هيك 4 ل 5 ايام عندي حاله اكتئاب وحزن شديد انه انا مشتاق له كثير، تعودت عليه، وضليتني ابعث لها وهي ضلت تبعث لي صور وفيديوهات له عشان اشوفه. Well, thank you very much. Thank you, ladies. Take a good care of him and Keep in touch with get you. well. Yes. Hopefully everything will be fine. Yes. Bye, Simba. Thank you. Bye, Simba. I hope he doesn't go crazy. Bye, baby. Bye. He'll be confused when he wakes up. Yeah. Okay. Thank you. Take care, ladies. Bye. Thank you. I know it's cold out here. It's warm in the حزين أنا، حزين جدا. فهاي الحلقة والفيديو هذا إهداء لسيمبا، وأمل إنه هذا الفيديو يعطيكم منظور مختلف لفكرة التعامل مع الكلاب، ويمكن يخليكم أنتم بيوم من الأيام تتبنوا واحد من هاي الكلاب. شو رأيكم في هذا الموضوع؟ هل بتوافقوا إنه أنتم يكون عندكم كلاب بالبيت؟ وهل بتوافقوا للأهالي إنه أولادكم وبناتكم يكون عندهم كلاب في البيت؟ شاركوني رأيكم في صندوق التعليقات، وما تنسوا إنكم تعملوا لايك وشير وسبسكرايب على قناة اليوتيوب، وبشوفكم بالحلقة القادمة. إلى اللقاء.